بالاصل انايا مراكش، العمالة اليوسفيه، ولكن دابا انايا من نهار فتحت هاد الساحة وانا في مكناس هنايا، بالولاد ديالي هنايا، بالاسرة ديالي، بكل شيء. كنعيش انا في مكناس، دابا كنخدم في الساحة انا ديما، وهذا الشيء تراث من والدينا ومن جدودنا، وهذا الشيء خلاو لنا جدودنا حنايا، وهذا هو الميدان ديالنا. انا غادي نقول عاودنا كيفاش بديتي هاد الحرفة هادي وشنو كتسمى هاد الحرفة؟ هاد الحرفة كيفاش بديتها؟ من نهار زدت انا لقيت الوالد عندي الله يرحمه، مات الله يرحمه، لقيته كيخدم في تاع عيساويت، كيخدم باللافاعي، مروض ديال اللافاعي، مروض ديال الحنوشه. انا القراية ما قريتش، هربت على القراية وتبعت هاد الشيء انايا. وهادو منين تجيبوا هاد الحنوشه هادو؟ شي كنصيدوهم. انا فين ما كنلقى، فين ما كيقولوا لي كاين شي حنوش كنمشي كنقلب عليه، كيكذبوا عليا قد صح. فين ما كان، يا هنا يا في الصحراء، في اي بلاصة كنمشي كنصيد على الحنوش انايا، وكثرتهم كنجيو من الصحراء. D'accord. وعمر عندك شي حنش؟ آه، عندنا حنش. عضتني لفعه بحال هادي، عضتني هنايا في مكناس، عضتني دابا واحد العامين هادي، وكانوا السلطة مساكن والله يخرج ال service ديالهم على خير. واحد لقيت تا هو راه عندنا هنايا، الله يسهل عليه كل شيء، عيطوا لمحمد الخامس، مشيت محمد الخامس تمايا وكان العلاج وكان داكشي كلشي مزيان الحمد لله. عاودنا على العلاقة ديالك مع هاد الحنوشه ديالك. العلاقة ديالي مع هاد الحنوشه، انا هاد الشيء دابا تزرع لي في الدم ديالي، هاد الشيء دابا انايا كزرع في الدم ديالي. دابا انا اي حاجة كيجيبوها لي الناس، ولكن هاد الحوايج ما نقدرش نتفرق عليهم انايا. دابا انا ولاو هادو، ولاو هما ولادي، هما والديا، هما خوتي، هما كل شيء، كيعيشوا معايا في المحل اللي كنعيش فيه انا، ماشي دايرين محل بوحدهم، الدار اللي كنعيش فيها كيعيشوا معايا فيها. لا ما ساهلاش هذه واعرة، ما يمكنش اي واحد يخدم في هذا الميدان. هذا الميدان صعيب، وهذا الميدان ما يقدرش واحد يخدم فيه لما كانش مزروع فيه وما كانش والدي في هذا الشيء وما كانش كابر فيه. انه هذا الميدان ديال السم ماشي ديال اللعب. الانسان يقدر شحال من واحد كنمشيو عنده حنا كنلقاو حناش عنده ما فيش السم نهائيا، وكيقول لك اودي راني ما كنعش انا ولادي، كنبات انا واقف هنا، ولا يدخل المحل ديالي كيقدر يا ولادي، يقدر يقتلهم، يقدر يقتل لي البهيم ديالي. وشحال ديال الناس نجيناهم. انا غادي كنصيد، لقيت السيد في الطريق، قال لي ودي شنو هو؟ قلت له انا عيساوي. قال لي ودي انا عندي واحد الفيرما كيجوا، قال لي البهيم ما كندخلهمش ليا، قال لي دابا راني مانعهم حتى شدينا منها، ما كاينش هذه غير واحد 20 يوم ولا هي 25 يوم. وفعلا حيدناه حنا، هذاك حنا حيدناه حنايا. هذاك حنا كيقول لي بودريقه ما جبتوش دابا معايا هنا، راه مخليه دابا في المحل دركايا. شنو تياكلوا الحنوشه؟ بشحال تيطيحوا عليك في النهار الماكلة ديالهم؟ الحنوشه دابا دخل ال marché هنايا، قول لي مودي العيساوي القزار الاول، سولو قول لي العيساوي واش كيدي مع عندكم؟ غيقول لك كيدي مع ديال القلب، القلب ديال البقر، القلب ديال البقر كيوافق لهم. بحال كنقول ما كنبغوش نتعداو على الفروخ، الحيوان اللي كيطيروا ما كنبغوش نتعداو عليهم، هذوك هما احسن حاجة. ولكن حنا في الضد ديال داك الشيء، عيساوي كاملين كيوكلوا القلب ديال البقر. دابا تدخل ال marché هنايا وقريب، تقول لي مودي العيساوي واش كيجي مع عندكم؟ غيقول لك اودي كيجي مع عندنا القلب ديال البقر. كندي مع عندهم 20 درهم، كندي مع عندهم 30 درهم في النهار، 20 درهم في النهار هي toujours. Donc تيطيحوا بشحال في النهار؟ المهم 30 درهم في النهار، 40 درهم، 50 درهم، هذه ديالهم ماكله كياكلوها هما. يا كتاخذ لهم واحد 40 درهم، 50 درهم ديال الماكلة في النهار، عندك واحد ستة ولا سبعة كتقدهم. تبغي ولادك يخدموا في الحنوشه؟ لا ما نبغيهمش. تعرضنا واحد المشكل حنا هذه السيمانه، واحد المشكل لقيناه صعيب. هذا المشكل لقيناه صعيب. حنا دابا هي خلقنا في هذا الميدان، وهذا الميدان حنايا جدودنا فيه الله يرحمهم، وهذا الشيء كنا كنتخلصوا حنا في هذه الساحة، كانت كتجينا شي بركة مع سيدنا الله ينصرو، راهم حبسوها علينا، حيدوها علينا، ما كاين مشكل. وهاد الايامات ناضوا خونا كيجونا صحاب المياه والغابات، ولاو كيحرشوهم علينا الناس وكذا، وحنا جاونا بغا يجروا علينا، وانا جاو هدوني قالوا لي الا باقي نلقاوك هنا غتخلص ال procès. قلت لهم ودي هذا راه الميدان ديالي، هذا هو الحال ديالي، هذا هو البيع ديالي، هذا هو الشرا ديالي، راه ما غيمكنش انا غنرفض هذا الميدان وما عنديش عليه، وانا عندي اربعة ديال الدراري وعندي الكرا، الناس كيعرفوني في سيدي بابا كاملين، عندي الكرا، عندي الصير، عندي كل شيء، وانتم ما يمكنش غير تجوا تقولوا لي السلام عليكم ونوض سير في حالك. راه انا ماشي هذا الشيء، انايا جيت غير البارح وطحت، انا كنت كنخدم في مراكش، ونهار تفتحت الساحة ناضوا كيطلبوا الحليقيه، كيقولوا بغينا الحليقيه في مكناس، كاين première مراكش، deuxième مكناس. نهار اللي جينا هنايا مستقرين خدامين بخير ولا خير، كندوزوا مسابقة ديال الحلقة، كنمشيو لدار الثقافة كنتفرجوا حنا معاهم، كاينوا هذاك الشيء قسم الله، كنقولوا كل شيء زين. ولكن حنا الخلاص ديالنا ماشي من عند اي واحد، حنا الخلاص ديالنا مع الجمهور، كنخلصوا مع الجمهور، خوتنا كيتعاونوا معنا، مولا دريهم ولا 40 ريال كنديروا الحلقة، ولا انا ولا دمالي القروده ولا كل شيء، كنتفرجوا مع الناس. في الاخر كيتعاونوا معنا، مرة كيجيب الله 50 درهم، مرة كيجيب الله 40 درهم، مرة 100 درهم، كلنا الرزق ديالو، هذا هو الرزق اللي كيجي عند الله سبحانه وتعالى. ولكن دابا ملي تعرضنا ذاك المشكل، حنا دابا راه باقيين كنطالبوا في هذا الشيء وباقيين كنقلبوا، وباقيين دابا حنايا كيمشينا عند المدير ديال المياه والغابات، قال لك اودي دابا تسناو راه غيكون الحل، سيروا تخدموا على راسكم وراه غادي يكون لكم الحل، وراه حنا كنهضروا عليكم، عندنا مراكش وعندنا مكناس، قال لك الحل اللي غادي يكون في مراكش غادي يكون في مكناس. شنو دابا تطلب انت؟ انا اللي كنطلب اخويا انايا. انا ماشي طلبت شي حاجة بان هو اللي غادي انا مثلا نطلب من الانسان اللي غنكلف عليه. حنا الميدان ديالنا بغينا غير نبقاو حريين فيه وخدامين فيه وكنتصرفوا مع خوتنا. هذا هو الميدان. والا بغى يحيدونا وبغى يمنعونا يديروا لنا شي بديل. ما يمكنش، انا ما عنديش شي حاجه، انا ما عنديش شي صنعه. انا الدم ديالي تخلط مع هاد الحنوش. انايا انا نوريك اليدين ديالي، نوريك اللحم ديالي، كل شيء مضروب بالحنوش انايا، والدم ديالي تخلط معاهم. انا الا ما كانش عندي الحنش ما كندورش في الساحة ديال الهديم، ما كندورش، كنمشي كنصيد في الخلا. كنهز ال sac ديالي، كندي معايا الحمص، كندي معايا الماء، كنمشي كنديع في الخلوه. نقدر نجي، نقدر نبات، ما نقدرش نجي، نقدر نموت. الصياده خوتي حبابي ماتوا، ولكن حمدنا الله وشكرناه، والله ينصر سيدنا، والله يجعل ربي تتم يسهل عليكم ويعاونكم. وهذا الشيء حنا بغينا المسؤولين يقلبوا فيه ويبحثوا فيه. خاص الحليقي ما يضيعش، الحليقي راه ماشي حاجة. دابا وقع علينا بحال لاحوني في واحد الطارو. دابا توقفوا عليك ربعه ديال سميتو ديال مياه الغابه. جزاء السلام عليكم. هز بحال انا غير البارح جيت حطيت هنايا، ولا انا كنخدم بالحيوانات المزاحفه ماشي بالحيوانات اللي كطير. انا هذا الشيء راه كنمنعوه، حنا كنحيدو، كنقوا السم كنقوا. الناس كيرحموا علينا، كيقول لك اودي نقيتوا هذا الشيء من عندنا حنايا. واش كتصور هذه اللفعه هذه هي فينا هي؟ الا كانت ساكنة الانسان في الدار ديالو هذه، راه والله الا ما يسكن فيها، والله ما يبات فيها، ما يسكنش في الدار ديالو نهائيا، ما يجلسش فيها. عندنا حنا ثلاثة وارين، عندنا اللفعه وعندنا العقرب وعندنا البوسكه. العقرب كذا كتقتل، العقرب حتى كنشدوها كنحكموها بالحكمة ديال الله سبحانه وتعالى. هاد اللفعه اللي كتشوفها دابا راه ما انت راه حتى شي حاجة ماشي زعما، ولكن سلاك الله. حنا ماشي غادي نقولوا، حنا كنعيشوا معاهم وتتم الله يسهل عليكم والله يخرج ال service ديالكم على خير. شكرا السي العرش. مرحبا خويا العزيز. Merci beaucoup. مرحبا خويا العزيز.